Salam alaikum wa rahmatullah. D'abord, donc dérivé de fonction f de x. Nous montrons un f' de x égale expo de moins x fois g de x sur expo de moins x plus 1 au carré. Donc, بالنسبة للفونكسيون اللي عطينا f de x égale عندنا expo أو la fonction اللي عطينا هي x sur expo ديال moins x plus 1. بغينا نديرو dérivé de هاد الفونكسيون. لا فونكسيون دونك اول حاجه خاص يفيريفي التلميذ الا دخل داخل ديال الشقه. غادي ترجعوا للفيديوهات ديال الشقه غادي تلاحظوا شاركين كلشي الفيديوهات ديال الشقه ديال الداله. من اول مرحله تيدير التلميذ ملي تيبغي يدخل داخل هذا الغوص شنو تيصادف القسمه. دونك عندكم حالات باينين، يا اما غادي نلقى البليس يعني غنصادف الجمع اولا الطرح غادي نشرط الشقه، اولا غادي نصادف الضرب اللي غادي نطبقوا القاعده بي فوا في هي بي بريم فوا في بلس اي فوا في بريم، اولا غادي نصادف القسمه بحال هذه الحاله اللي وصلنا حنا هي اي سور في هي اي بريم فوا في موان اي فوا في بريم سور في او كار، اولا غتصادفوا لا بويسونس. دونك كاينين هذه الحالات حنا لقينا اي سور في. دونك نذكروا بعدا القاعده ديال اي سور في ديريفي ديال اي سور في فهي تساوي اي بريم فوا في موان اي fois v' sur v ماذا au carré. D'accord. Donc u prime fois v moins u v prime sur v au carré. إلا بغينا نديرو الديريفي ديال هاد الفونكسيون في هاد الحالة غادي نقول القاعدة حرفيا كيف ما عطينا. إذا غادي نحاول ندير واحد الشيما بعدا كاين بريم ديال هادي موان هادي في هادي بريم سور الرقم كله au carré. يلا لاحظوا معايا نحاول نطبقها دابا. هادي هي على في. دونك u بريم هي x بريم fois expo ديال moins x plus 1 وهنايا x fois expo ديال moins x plus 1 prime sur expo ديال moins x plus 1 ماذا au carré. داكوغ. دونك نكملو هنايا. إذا نبداو ديريفي ديال x. شنو هي الديريفي ديال x؟ تساوينا هي واحد فاكتور دونك expo ديال moins x plus 1 صافي moins x facteur donc عندنا x عامل ديريفي ديال اكسبو ديال موان x بلس 1. داكوغ. اذا كانت بلس اولا موان حنا تنشروا الشقاق لداخل، بمعنى غتولي الاكسبو ديال موان x ماذا غادي ندير لها البريم بوحدها صافي وغادي ندير بلس وحتى الان تا هو غادي نحاول ندير ليه البريم بوحدو صافي ولا بحال تنشر فوالا سور اكسبو ديال موان x بلس 1 تو او كاري. بمعنى ان اذا كانت u بلس اولا موان في ودرنا البريم كلشي دونك شنو غتعطيني البريم على هذه كامله. دونك فهي تتساوي لنا u بريم فوا في بلس اولا موان سمحوا لي u بريم بلس اولا موان ماذا في بريم بحال تنشرو الشق. بالنسبه لاكسبونسيال دو x فالديريفي ديال اكسبو دو اكس دائما تيبقى هو نفسه، ولكن الا كانت عندي الاكسبو ديال او يعني ما عنديش غير الاكسبو بوحدها تنزلو لا بويسونس ندير لي بريم في الاكسبونسيال ديال او بحال هكا اللي عندنا حنا دابا. فحنا بغينا نقلبو على الديريفي ديال الاكسبونسيال ديال موان اكس. اذا كيفاش غنلقاو الديريفي ديال الاكسبو ديال موان اكس؟ دونك غنزلو هذيك لا بويسونس غنديرو لي بريم اللي كاين الفوق وغنضربو في الاكسبو ديال موان اكس. دونك شنو الديريفي ديال موان اكس هي موان زان. دونك غتولي عندنا موان زان في الاكسبو ديال موان اكس ايكال موان اكسبو ديال موان اكس. داكوغ. دونك نحاول نعوضوها في البريم اللي حطيت لكم انا هنايا، وهادو فقط عباره عن قوالب. دونك تنحاول نذكروا بهم هادشي اللي عندنا صافي. يعني نحاول دابا نوظفوا هادشي اللي بغينا عليه دابا. عندنا اف بريم دو اكس ايكال يلا نبداو. عندنا واحد في الاكسبو ديال موان اكس بلس 1 دونك واحد في الاكسبو ديال موان اكس تبقى هي الاكسبو ديال موان اكس واحد في واحد هي بلس 1 موان غادي نخلي هذه اكس فوا اكس شحال غتعطيني اكس فوا اكس هي دونك الديريفي ديالها تما اكس نو ما كانش من اكس كاع نهائيا. رجعنا عندنا اكسبو ديالها دونك هادي كاين دابل بقات موان اكس فاكتور
dérivé de l'expo ديال moins x قلنا هي moins l'expo ديال moins x هي moins l'expo ديال moins x وبالنسبه للديريفي ديال 1 هي 0 sur exponcielle ديال moins x plus 1 sous ماذا au carré دابا غادي نمشيو نشرح هذه مع هذه ونشوفوا الريزلت اش عطانا في الاخر اذا ايكال بقات expo ديال moins x plus 1 moins x moins expo هي plus x expo ديال moins x sur expo de moins x plus 1 tout au carré دابا ملي وصلت لهاد البلاصه ما بقى عندي ما سامبليفي دونك خاصنا حنا نمشيو نشوفوا دابا واش هذه هي expo ديال moins x fois g de x sur expo ديال moins x plus 1 tout au carré انا بغينا نفاكتوريزي في expo ديال moins x وانا عاملين expo ديال moins x دونك سينا نحاول نعمل هنا بالاكسبونسيال ديال moins x مثلا غادي ندير لكم بواحد الخاصيه هي استيس نورمالمون دونك قلت لكم سابقا الا كانت ا فوا بلس ا قلنا هذا نديرو لي او كاري بلس ا بلس سي وبغينا نفاكتوريزيو بالا لاحظوا معايا مزيان دونك تنحيدو ا من هذه دونك الا حيدتي ا بقات ب متفقين الا حيدتي ا او كاري بقات ا وحده الا حيدتي ا بقات بلاصه اخرى تحطو في بلاصه واحد ولا بغيتي تحيدها ما لقيتي والو تنقسموا عليها دونك هادو هما الحالات ديال التعميم يا اما غتلقاها مضروبه في شي عدد غتحيدها وتخليها في العدد او غتلقاها او كاري اس 3 اس 4 ماشي مشكل حيد وحده ونقص من اس واحد او لا غتلقاها بوحد الا حيدتها خاص تعوضها بواحد او لا غادي ما تلقاهاش نهائيا الا بغيتي تعمل ضروري خاصك ديفيزي بار داكوغ دونك غادي نشوف دابا الكا الثانيه ملي حصلت على هاد الريزلت غادي نمشيو دابا ناخذ اف بريم دو اكس ونمشيو نطبقوا القاعده اللي حصلنا عليها دونك باش نفاكتوريزي الاكسبو ديال موا اكس لانه اصلا عملوا بالاكسبونسيال ديال موا اكس اذا الاكسبو دو موا اكس فاكتور دونك الا حيدتها من هذه تبقى بلاصه خاويه داكوغ الا حيدتها من هذه ما يمكنش دونك غادي نقسم عليها دونك ديال موا اكس ما عنديش والثاني الا حيدتها تبقى لنا اكس sur expo de moins x plus 1 tout ماذا tout كاري دونك نكملوا هاد 1 sur expo ديال moins x غادي نحاول نقلب ندير لانفيرس دونك غادي نشونجي غير الاشاره ديالها اش غتولي عندي في هاد الحاله expo ديال moins x فاكتور 1 plus expo de x plus x sur expo ديال moins x plus 1 tout ماذا au carré يعني شديتها طلعتها فوق ولقيت الريزلت متفقين دونك هذه هي النتيجه اللي حصلنا عليها وشكون هي هاد الفونكسيون اللي عندنا هي جي دو اكس دونك لقينا دابا ان اف بريم دو اكس فهي تساوي اكسبو ديال موان اكس فاكتور ماذا هذه كامله هي جي دو اكس اللي شفنا في البارتي 1 سور ماذا اكسبونسيال ديال موان اكس بلس 1 تو او كار كيل كو سوا اكس ماذا ابارتيان داكوغ دونك هذه هي الريزلت اللي حصلنا عليها بالنسبه للشقاق والشقاق ديالها كان شويه طويل ولكن ما تنساوش راني وظفت فيه القواعد وحاولت نشرحهم لكم لهذا خلى لنا واحد الجزء او الحيز من الزمن دونك نشوفوا دابا مباشره تبين ان اف راه تزايد على مجال تناقص المجال ابخي نشوفوا طابلو دو فارياسيون f prime de x égale expo de moins x facteur g de x sur expo de moins x plus 1 tout au carré. D'accord? Donc expo de moins x fois g de x sur expo de moins x plus 1 tout au carré. إلا بغينا نديرو ليها هذه دراسة الإشارة فخاصنا نشوف البارتي أنا شاك فيها واش موجبة أم سالبة ولا الإنترفال اللي حنا خدامين فيه هو الإف بطبيعة الحال. إذا كيف ما تنعرفوا أن الإكسبو ديال موان إكس دائما بوزيتيف وأي حاجة أو كاري فهي دائما ماذا؟ بوزيتيف. دونك الاشاره اللي غادي نشيك فيها واللي غتحكم لي في الاشاره ديال اف بريم هي الاشاره ديال فونكسيون جي دو اكس هي اللي غتحكم في الاشاره ديال اف بريم دونك نحول هذه الرموز الى كلام دونك باش نفهم كونسونتيني دونك كيل كو سوا اكس قلنا ابارتيان ار ماذا on a expo ديال موان اكس في supérieur strictement zéro والثانيه كيل كو سوا اكس ابارتيان ار on a donc expo de moins x plus 1 au carré italien supérieur strictement 0. Donc le signe de f' de x maintenant est le même signe de g de x. Donc le signe de f' de x
celui de G de X. صافي أو لا هما نفس الإشارة G de X. دونك كنقولو في الحالة أن F prime de X لها نفس مدى إشارة مدى G de X. إذا حسب ما سبق. اش لقينا حسب ما سبق؟ دونك حسب هذا ما سبق. إذا السؤال تنظن لقينا في السؤال يمكن 3. السؤال 3 بارتي 1. دونك حسب ما سبق لقينا أن جي دو إكس مرة تكون ماذا؟ بوزيتيف على الانترفال بيتا بلس انفيني، ولقينا مرة جي دو إكس راها نيجاتيف سور الانترفال موان انفيني ماذا؟ بيتا. إذا رجعتو للبارتي الأولى ديال إيتود دو فونكسيون. دابا غادي نمشيو وندرسو دابا الإشارة. دونك الإشارة ديال جي دو إكس مرة تكون موجبة مرة تكون سالبة. إذا عندنا جوج ديال المجالات. دونك نبداو بالمجال الأولى سور الانترفال على المجال رقم 1 هو المجال بيتا ماذا بلس انفيني. إذا اش لقينا في هذا المجال؟ لدينا قلنا جي دو إكس لقيناها سوبيريور أو إيكال زيرو. اش قلنا؟ أن جي دو إكس و إف بريم دو إكس لهما نفس الإشارة، بمعنى أن إف بريم دو إكس فهي هي بوزيتيف. تأمبليكي في هذه الحالة إذا كانت إف بريم بوزيتيف إذا إف مالها إي دونك كرواسونت. croissante sur l'intervalle. هذا غنسميو الانترفال. باش نبداو نعاودو نكتبوه مرة أخرى. نشوفو دابا الانترفال على دونك نعاود نترجم لكم هادي. قلنا اف فهي تزايدية على المجال. نشوفو دابا الانترفال تاعي. دونك الانترفال جي. اش عندنا في الانترفال جي؟ موان انفيني ماذا؟ بيتا. دونك على المجال موان انفيني بيتا. اش لقينا في الموان انفيني بيتا؟ لقينا ان جي ديال اكس لقيناها انفيريور او ايكال زيرو. كيف ما تلاحظوا فهي سالبه، ولا كانت جي دو اكس سالبه في هذه الحاله شنو تعني؟ ان اف بريم دو اكس حتى هي راها سالبه، ولا كانت اف بريم دو اكس نيجاتيف في هذه الحاله تنقولوا ان اف اي ماذا؟ décroissante sur l'intervalle G. صافي؟ دونك يعني تناقصية على المجال جينيرال. إذا حنا صدنا دابا على البسيطة كيف ما لاحظتوا دائما باش نوضحي أن كرواسونس ولا ديكرواسونس خاصنا نمشي نشوف اف بريم. اتونسيون هادشي تنقول راه مهم، راه ما يمكنش ليا نهائيا نوضحي واحد الدالة تزايدية ولا تناقصية ديال اكس. راه شحال من واحد تمشي يزيد لي جدول التغيرات علاش يقول لي لدينا ان اف تزايدية ولا تناقصية؟ داكشي راه خطأ. خاصو يبرهن بعدا علاش تزايدية وعلاش تناقصية. اما جدول التغيرات ولا جدول الوضع النسبي ولا جدول التقاعد فهما فقط ملخص النتائج وصلنا لها ويزيني داك الريزلتا وصلنا لها لا غير. دونك يعني ملي نبغي نوضحي ان واحد الفونكسيون اف راها كرواسونت انا خاص ضروري نكون مونطريت ان اف بريم دو اكس راها بوزيتيف، وباش نونطري ان اف ديكرواسونت خاص نكون مونطريت ان اف بريم دو اكس راها نيجاتيف. دونك هادشي راه باين ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. ودراسات الاشاره دائما تنحاولوا نهضروا شنو اللي شاك فيه شنو اللي ما شاكش فيه. كنت باغ اكزومبل بين لي هادو مجابين تنقول لهم راهم مجابين. لاحظ راه عطيت الرموز ولكن درت لهم تراديكسيون باش يفهموا هذاك المتلقي هذاك المصحح او هذاك الاستاذ او هذااك التلميذ اللي غادي يقرا التصحيح ديالك غادي يفهم اش قلتي. يعني هادو الرموز خاصين بك نتايا، ولكن هذا حوار باش يفهموا هذاك المتلقي. متفقين ولا لا؟ يعني هذه بليس وهذه بليس دونك درنا بليس وبقات لي هذه راهي اللي شاك فيها راهي اللي حطيتها وكاين تفريت من اللي دارس الاشاره ديالها، وبالتالي راه الاعتماد على الاشاره ديالها جبت الاشاره ديال اف بريم. ومنين لقيت اف بريم عاد باش طلبت منكم انني نبينها اف تزايديه وتناقصيه. اذا نشوف السؤال الموالي هو طابل دو فارياسيون دو فونكسيون بالنسبه لهذه الكيسيون. دونك على حسب ما سبق لقينا اف بريم مره كرواسونس مره ماذا؟ ديكرواسون. دونك طابل دو فارياسيون ديالنا غنحاولوا فقط النتائج السابقه اللي توصلنا اليوم غتولي عندنا اكس موان انفيني
بلس انفيني. عندنا اف بريم دو اكس وعندنا هنا اف دو اكس. دونك بالنسبه ليا لقينا قبيله انها تتنعدم اف بريم ساليو بيتا. علاش؟ لان الا جينا حسبنا اف بريم ديال بيتا راه هي الاكسبو ديال موان بيتا في الجي ديال بيتا سور اكسبو ديال موان بيتا بلس 1 تو او كاري. اتونسيون بالنسبه للجي ديال بيتا فهي تتساوي زيرو. الجي ديال بيتا فهي اصلا تتساوي لماذا؟ تتساوي زيرو، وزيرو على واحد كونستانت فهي دائما تتساوي لماذا؟ زيرو. دونك فان اف بريم صانيو فاش في بيتا. دونك لقينا قبيله ان اف بريم راه لقيناها موجبه دونك كانت كرواسونت، وهنا لقيناها سالبه دونك فهي ديكرواسونت، وهنا ليماج لاحظوا مع اف ديال بيتا ماشي ديال اف بريم، هذه اف ديال بيتا. دونك تنحسبوها ابخي او نشوفوا اللي عطاو لنا هما في النتائج ديالنا. وبالنسبه ليميت انفير بلس انفيني دو فونكسيون اف دو اكس لقيناها سابقا هي بلس انفيني ليميت ديالها. اما ليميت عند موان انفيني لقيناها قبيله هي زيرو. وهذا هو جدول التغيرات للداله اف. اذا شوفوا دابا في السؤال 4 او 5 4 دونك باغي لنا معادله هذا المماس. دونك ايكواسيون de tangente. Donc, équation de tangente, à droite de tangente. Donc, بالنسبة للإيكواسيون ديال التانجونت أو المعادلة المماس فهي تكتب كما يلي: y إيكال اف بريم ديال هذيك العدد اللي طالبين منا مثلا نسميه أنا هو a فاكتور اكس موا a بلس اف دو a. بمعنى a في هذه الحالة تتساوي زيرو. علاش؟ لأن ا هي هذيك البوان اللي عندنا هنا ا هنا اف دو ا، وحنا طالبين منا في النقطة او، بالتالي النقطة او فهي تساوي زيرو، وليماج ديال زيرو راه هو زيرو، هي ماكس المعلم للدالة اللي عاطينا. واخا دونك اعتمادا على هذا الشيء دابا اللي لقينا فإن ا تساوي زيرو. دونك عطاتنا زيرو، ا تساوي زيرو نحاول نعوضوها في اف بريم. غادي نلقاو في هذه الحالة أن إيكغيك إيكال اف بريم ديال زيرو فاكتور اكس moins 0 plus f de 0. Ça fait donc f prime de 0 facteur x moins 0 plus f de 0. خاصنا نجي دابا ونقلب على شكون هي f prime de 0 ونقلبوا على f de 0. باش نحسبوا بها f de 0. f de 0 فهي تساوي 0 sur x pour la puissance 0 plus 1. بمعنى غادي نعوضوا هذيك 0 وغادي نعوضوا هذيك 0. دونك 0 sur 1 دونك تعطي في الاخر او 0 sur 2 سمحوا لي لان x pour la puissance 0 هي 1 1 زائد 1 هي 2 0 sur 2 هي 0. دابا غادي نمشيو نشوفوا f prime de 0. دونك f prime de 0 يعني خاصني نجي نعوض في الشق اللي هي x pour la puissance 0 facteur g ديال 0 sur x pour la puissance 0 plus 1 tout au carré. دونك x pour 0 هي واخا بالنسبه لجي ديال 0 الا رجعنا للداله جي دو اكس حنا لقينا نقولها هي جي دو اكس بلس اكس بلس 1. صافي يعني الاكس ديالها غنعوضو هذا بزيرو وغنعوضو هذا بزيرو سور اكس بو 0 هي 1 زائد 1 هي 2 او كار. داك شوفوا دابا الريزلطا هي 1 زائد 1 هي 2 على 4. دونك شحال بقى الفوق هي 2 على 4. سامبليفي لي معنا بقات في الاخر هي 1 sur 1 sur 4 1 sur 2. دونك 1 sur 2 داكور. دونك 1 sur 2 دونك هذه باش غادي نعوضو اف بريم ديال 0 غنعوضو 1 sur 2 و اف ديال 0 غنعوضو 0 وغادي نلقاو ايكواسيون دو طونجونت في البوان اللي عرفنا دو بلون. دونك y ايكال الى عوضنا غتكون لي 1 sur 2 فاكتور x plus 0 alors donc ولينو فإن droit delta اللي هو المماس هو y إيكال 1 sur 2 فوا x في البوان اللي هي البوان اللي هي 0 0. هذه هي معادلة المماس وبالتالي غادي نمشيو دابا نرسمو منحنى ديال الدالة f de x.